نستعين وعلى الله نتوكل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، آمين. أحبائي الأعزاء، كل مشاهدي قناة أبو حسين، مرحبا بكم أينما كنتم. النهاردة هتكلم عن حاجة بتهم كل الناس، عن موضوع وصفات جميلة للبرد وللبلغم اللي موجود في الرئتين وفي القصبة الهوائية الناتج عن نزلات البرد. احنا عارفين ان احنا في فصل الشتاء، وفصل الشتاء دوت يصاب ناس كتير جدا من نزلات البرد، وبسبب تقلبات الجو من بارد لسخن ومن سخن لبارد، فبيحصل نزلات برد كتير. طيب انا بحاجات ومكونات بسيطة جدا في البيت اقدر يبقى فيه وقاية، واقدر برضو لو في برد احسن شوية من اعراض البرد. انا ما بقولش علاج تام وقاطع للبرد، انا بقول بحسن من اعراض نزلات البرد. تمام؟ نزلة البرد بتصيب الجهاز التنفسي العلوي والسفلي، الجهاز التنفسي العلوي والسفلي، وبيبقى لها اعراض. طيب اول وصفة ومتوفرة ورق الجوافة. ورق الجوافة فيه عناصر بتساعد على التخلص من السموم اللي موجودة في القصبة الهوائية والرئتين، وطرد البلغم وتلطيف القصبة الهوائية وتحسين جهاز التنفس. تمام؟ وفيها مضادات للأكسدة. أعمل إيه؟ بجيب كمية مناسبة من ورق الجوافة، أغسلهم كويس، وبعد ما أغسلهم وينشفوا أبدأ أحطهم في إناء، حلة صغيرة فيها مقدار مية كويس، وأغلي ورق الجوافة. بعد ما أغلي ورق الجوافة باخد أصفيه المنقوع بتاع ورق الجوافة دوت المغلي، وبعد ما بصفيه وهو دافي بحليه بمعلقة عسل أبيض، عسل نحل، معلقة عسل نحل، واشرب المنقوع دوت. بيبقى ليه فايدة كبيرة، بيطرد البلغم، بيسهل عملية التنفس، بيساعد على التشافي من نزلات البرد المصاحبة بأعراض للجهاز التنفسي السفلي والعلوي. دي أول وصفة. طيب الوصفة الثانية، عندي مشروب الليمون بالعسل النحل. ده مفيد بطريقة سحرية. بجيب الليمون وأقطعه وأعصره في إناء فيه كوباية مية، وأحط القشر اللي عصرته دوت بعد ما أعصره في المية تاني، وأسيبه يغلي على النار. بعد ما يغلي آخد العصير الليمون المغلي وأحطه في كوباية، وأضيف عليه معلقتين عسل نحل، وأدوب كويس، وأشرب منه بالكميات اللي أنا عايزها. يعني كوبايتين في اليوم، 3 في اليوم، 4 في اليوم، ما يضرش. ولكن هينفع ليه؟ لأن كل مادة من الاتنين دولت ليها خصائص ومفيدة جدا. عسل النحل بيرفع مناعة الجسم. الليمون برضو فيه فيتامين سي اللي بيحفز مناعة الجسم انه يقاوم نزلات البرد والفيروسات. تمام؟ طيب لما نمزج الاتنين على بعض يبقى احنا رفعنا المناعة وقاومنا الفيروس، ولطفنا. المشروب ده بيعمل تلطيف للقصبة الهوائية والحنجرة، وإذابة البلغم وطرد البلغم بسهولة. بيعمل تلطيف للقصبة الهوائية وبيدوب البلغم ويطرد البلغم بسهولة، وبتحس بتشافي وبتحس بتحسن. تمام؟ مشروب العرق سوس دوت مفيد جدا
للقصبة الهوائية وطرد البلغم ونزلات البرد بس، ولكن ما بنصحش أمراض الضغط، مرضى الضغط العالي إن هم يشربوا عرق سوس. أنا بتكلم بالنسبة لعرق سوس اللي عنده برد وبلغم والدنيا في البرد عنده ملخبطة الدنيا، بس ما عندوش ضغط عالي يشرب عرق سوس. اللي عنده ضغط عالي في وصفات تانية، بلاش الوصفة دي. تمام. طيب، اتكلمنا عن العرقسوس، اتكلمنا عن العسل والليمون، اتكلمنا عن ورق الجوافة. الجنزبيل، الجنزبيل الساحر، الجنزبيل. الجنزبيل دوت اقوى مادة مضادة للاكسدة. الجنزبيل، الجنزبيل بيرفع المناعة، بيدوب البلغم ويطرد البلغم، بيساعد بسرعة جدا على التشافي من البرد، بيفتح الشعب الهوائية، بينظف القصبة الهوائية. ساحر. الجنزبيل كلنا نعرف نعمله. بنجيب كمية مناسبة من الجنزبيل، ويا ريت يكون جنزبيل أخضر. في جنزبيل أخضر بيتقشر، لأن الجنزبيل الأخضر المواد المؤكسدة اللي بتساعد على المضادة للأكسدة اللي فيه أقوى من الجنزبيل المطحون. طيب ما لقيناش جنزبيل أخضر، يبقى بقى جنزبيل مطحون. الجنزبيل بنجيب كمية مناسبة نغليها في مية، وبعد كده نصفيه ونضيف عليه عسل النحل. دايما بقول بلاش أي سكر. عندك عسل نحل ضيف، ما عندكش عسل نحل حاول تشربه من غير تحلية لو ما فيش عسل نحل. طيب، وبنشربه بالليل. مشروبات دافية برضو نفس الفكرة، بتساعد على التنفس وبتشيل البرد وجميلة جدا. طب ايه تاني غير الجنزبيل واللي احنا قلناه؟ اليانسون. اليانسون مفيد جدا لنزلات البرد، ومفيد جدا للزكام، الرشح، بيساعد على التشافي من اعراض نزلات البرد اليانسون، وبيطرد البلغم زي ما احنا بنقول. هل ده معناه ان انا بعالج نزلة البرد؟ لا، انا بساعد في علاج نزلة البرد. انا بساعد في علاج نزلة البرد. الحاجات دي بتحفز جهاز المناعة، وبتلطف القصبة الهوائية، وبتدوب البلغم بما فيها من عناصر فيها كفاءة عالية ان هي تدوب البلغم وتطرد البلغم. وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى ان انتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، ونعمل شير عشان الكل يستفاد منه، ونعمل لايك. وشكرا، والى لقاء اخر ان شاء الله. انتظرونا.